diamonds in the light. يعني my dream is being in New York. نيويورك كثير بحبها لأنه بحس هونيك بيتحققوا your dreams بنيويورك. العشقة وبين الناس. Maybe I need some rehab. البلد اللي عبالي أروح عليه هو نيويورك، لأنه نيويورك كتير حلوة وبحضر أفلام يعني بتتحدث عن نيويورك، أغاني نيويورك. يعني كذا مرة مثلا في كذا فنانين راحوا على نيويورك، صاروا مثلا مثل ريهانا وبيونسي. كتير part of my aspirations متعلقة بنيويورك، مثل برودواي وهيك musical، كيف يقولوها؟ ما بعرف كيف بدي، I don't know how to express. بس حلم إنه أطلع على stage تبع برودواي. هونيك بيتحققوا your dreams. حتى لو أقول جملة بس وبعدين بتنزل. Wow. بلدي اللي أنا أتمنى إني أعيش فيه، وأتمنى إني أروح له فرنسا، لأنه أنا كنت دارس فرنسي قبل تقريباً شيء مدة طويلة، فأنا حبيت اللغة من أيام ما درست فرنسي، وأنا أحس إني نفسي وأتمنى لغة فرنسية كثير كلاسيك، وأحسها بتشبهني كثير اللغة الفرنسية. شوفي في جنوب أفريقيا أختي قاعدة هناك وحكيت لي عنها، أجمل ما تتخيلي بقى جمالها يعني. And the cracks began to show. تقول لي حلوة قوي، تقول لي لدرجة إن الألماس مرمي في الأرض وبتدوسي عليه بتمشي عليه كده، بس ما تفكري تشيلي واحدة بس معاكي كده خلاص. هاي أغنية لوقف رفيقة قدمتها لرفيقها، بنت قدمتها لصديقها بمناسبة عيد ميلاده، فبتقول له هيك: 아름다운 당신은 నీ처럼 맑게 난 말은 다시 하지 말 푸른 야록과 밝고 언제나 my boy bel구제. هاي مقطع صغير من الأغنية. بعدين تقول له 생일 축하합니다، يعني happy birthday. كوريا الجنوبية بحبها كتير، بحسهم ناس أذكياء، ناس منظمين كتير. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. كان نفسي أجي لبنان، وبعدين الحمد لله ربنا حقق لي حلمي. أنا أول مرة بيجي على لبنان، يعني بحب لبنان، يعني كنت في المسلسلات اللبنانية، كتعجبني اللهجة، كيعجبوني الناس اللبنانيين، يعني بيعجبني لبنان يعني généralement. حبيتك يخرب بيتك. يعني الجملة اللي بحبها، يعني حبيتك يخرب بيتك.